المباراه، شنقول لك، ماتش مع الجوج، ما عرفتش، ما يمكنش تلعب في هذه الاجواء هذو، ولكن الحمد لله الدراري تقاتلوا، عطينا جهدنا، ما كتبش ناخذوا ثلاثة النقاط، حنا باقي. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تصيفنا، وصلتنا الصهد ديال الكونغو ولا حنا اللي لاعبين في ديك القايله. ما عليناش، دابا غندوزو معكم الفيديوهات ديال المباراة، وخصوصا هادوك فيديوهات ديال المطايفه والمشانقه والنصيري وبونو وداك الشيء راكم عارفين. وكاين فيديوهات حصرية على النصيري كيفاش تابع ليا هذاك وكيفاش شدوه، كاين فيديوهات اخرين مصورين من جهة اخرى كيفاش شدوا بونو. المهم واشنو وقع مورا داك الشيء والقجع تدخل، تشبكات الاخوان، ترونات، يعني الكونغو راه ماشي شي خاصم ساهل، والترونات ديال بصح وال humidité والروينه والعيه و la fatigue، ولكن الدراري الصراحة تقاتلوا. دابا غادي نبداو معكم les vidéos الاخوان، نشوفوا شنو وقع مورا الماتش والدراري. المهم كلشي غندوزو داكشي على بركة الله. يقول شي حاجة négative على الماتش ديال اليوم، هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. الماء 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 والماء الماء. غتزيد على ان اللعابه كيلعبوا الشمس والحرارة اللي كانت اليوم incroyable. شو انا تصوت، فما بالك اللعابه اللي كيلعبوا اللي كيحرقوا في الدم ديالهم. هاد النتيجة هذه نكملوا بنفس التشجيع ديالنا ونكملوا بنفس الروح ديالنا. هما الاخوان صراحة داك الشيء راه قاصح وهذاك الجو، راه كتشوف الدراري ما كيقدروش يطلعوا النفس مازال. راه كاين واحد la vidéo غندوزو ديال زياش ووقف، كيبان ليا واقف السيد ما بقاش قاد يطلع النفس. والله خوتي الا حسن العوان اللعابه، قسما بالله حنا غير واقفين وكنغوتوا صافي صافي صافي، هما كيفاش كيديروا يجريو في هذاك الجو، والله يحسن العوانهم، برافو ليهم والله. والجو قاصح الاخوان، ولكن لا تاع اللعابه ديال الكونغو راه الجو قاصح، غير هو ندوي منطقيا الجو راه قاصح، والجمهور اللي كيقول راه الجو جاهم قاصح والروينه وبزاف، غير اللعابه هما راه مترينين عليه باش ما نكونوش عاوجاني، راه اللعابه مترينين على هذا الجو هذا، مشاو قبل من السيمانة تا اخر حصة تدريبية داروها في نفس الوقت. غير هو الماتش يعني فيه شي حوايج، كاين اللعابه اللي ميتين في هذا الماتش باش ما نكذبوش، كاين شي لعابه ما عطاوش كيخسروا الكره، كاين لعابه اللي عطاو. المهم اللي عطاو بزاف هو سايسو اكرد، زياش عطا واخا تنيرفا شوية في هذا الماتش، وحكيمي راه عطا، امرابط وبونو هادو عطاوه ما نهضروش عليهم، هادو عطاو. والشيبي تا هو واخا جاو جوج كواري جاو من عنده. واللي ميت اليوم اللي ما بانش بزاف وهو النحيله، يعني داك الجو قتلو ديال بصح. بوفال ما دار والو اليوم، ميت كيشد الكره كيقتلها عنده. واللي دخلوا يعني les changements عندك الخنوسي ما دار والو فاش دخل، الزلزولي ملي دخل 5 د الكواري جاو كلهم مشاو ليه، ضاعوا من يدي، ضاعوا من رجليه، ما دار بهم والو. وشكون اخر؟ وحاريت، حاريت حتى هو فاش دخل كيبرد الكره، ماشي لاعب معنا، كيهز كيكون عنده فين يباكي ولا يهز الكره هو كيضيعها. وافريقيا ما باغاش هاد اللعب ديال مارسي ولا ديال، شوف اللعب ديال فرنسا بوحدو، افريقيا اللعب ديالو راه قاصح الاخوان. هذه هي اللي كيسولوا عليها كاملين، يعني شنو دار نصيري؟ يعني نصيري راه هو التفاس هذاك، راه مشاغب، يعني هو سكوتي، ولكن ملي كتجبدو راه السيد راه كيخرج عندك. وكاين فيديو اللي كيوثق كيفاش شدو، يعني السيد تعصب، يعني ديك اللقطة شنو دار هذاك الكراكي، هو الكراكي ما كانش عليه يدخل معاه يعني في المناقشة وسميتو واحد، اصلا هو في ال terrain كيبان داك اللاعب كيداير، والحكم ضعيف صراحة، باش ما الحكم ضعيف 100% في هذا الماتش، ما دار حتى حاجة، يعني شي ردة فعل من داك الحكم واش حاجة، وميت السيد، واللاعب كيقول لي خرج، كيقول لي بحال هكا، قول لي غنجبد لك، ما بغاش جبد يماه، ما كاينش باش غيخاف منك، هو عارفك ما منكش، داك الشيء علاش كيتراوغ عليك تما وكتخرج الدراري من الماتش شوية صعيبة. واحد الصهد واحد الصهد واحد الصهد، الناس كانوا مقطعين التكييف هنا في البلاصة اللي فيها الشمس، كلشي رجع جالس VIP، كلشي طلع لفوق، وخا الامن ممنوع، كلشي طلع الصهد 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 بزاف. الله يحسن العوان اللي عام، الله يحسن العوان اللي عام. هو راه الله يحسن العوان صراحة، باش نهضروا منطقيا راه اللعابه واكلين العصا ديال بصح، كنشوفهم كيفاش دايرين. والله يسهل عليهم في ماتشات اخرين. يعني باقي عندنا ماتش ان شاء الله نربحو تولي عندنا 7 النقاط وندوزو الاولين ونتفاداو شي حسابات ضيقه. يعني هذه بيلانتي فاش ضيعها اللاعب ديال الكونغو، بونو صراحة تحرك لجهتها، كان غير يخرج على الخط وغادي يعاودوا لنا ديك بيلانتي، كان شوية يزقل. الله يرحم لك الوالدين بونو، الله يرحم لك الوالدين بونو، الله يرحم لك الوالدين بونو. ابراهيم الوجيه عالم هذا السيد، الله الى عالم. هذا لا فيديو اللي كيوثق كيفاش شدوا النصيري وما خلاوش يوصل. يعني كاين شحال من واحد اللي كيقول لك راه النصيري وصل هذاك وداك دكو دار ليه، ولكن راه ما وصلوش. بونو تدخل وتا هما شدوه، يعني ما وصلش العالم. هكا بينو من هنا ومن هنا ما وصلش. وبونو كنقول ليه تحياتي، ماشي حارس غير على المرمى، وانما حارس ليا على نصيري ما خلاش يوصل لعندو. اليوم العدو ديالنا اللي غنلعبوا ضدو دمو سخون شوية، فايتين ماشيين عنده حتى الكونغو، عارفينو كي داير، اي واحد غادي توقف عليه بحال هكا. Monsieur, qui va gagner? C'est nous qui va gagner. Combien? Non, c'est nous qui va gagner. Tu fais دمو سخون. راه هادي محسوبة لهاد الدري هذا باش يدير ما يفرقوا على الدراري في ديك اللحظة وفي ديك الوقت. راه الدراري كيموتوا خاصهم الماء، والدري دار واحد الخدمة نقية. هادي محسوبة للزياج، حيت الزياج كيرجع ديما، هادشي اللي كيعجبني فيه كيرجع، ما كيخليش ليك، يعني ما كيبقاش على قدام، وانما كيرجع يعاون الدفاع. هي هادي غيكون هادي هي اللقطة ديالو فين شادو بونو، ما خلاوش يوصل عنده. هي هادي دابا، هي هادي. ها انتم تشوفوا كيفاش غيحبس عليها، انتم شدوه ما خلاوش يوصل عنده. شتي حيت بزاف ديال الناس مصورينو، راه ما خلاوش، هو فين شادينو، شتي راه ما وصلش عنده. شتي فين شادينو ما خلاوش يوصل عنده، شتي فين حابسينو. داكشي علاش كنقول لكم عندي بزاف ديال les vidéos الناس اللي شادين نصيري ما خلاوش يوصل عنده. ها هو نصيري والناس اخرين تابعين. صراحة ديك الحركة اللي دارها ماشي رياضية وما يستاهلهاش، خصوصا واحد بحال كراكي يستاهل بحال ديك الحركة ديرها ليه، راه ماشي اخلاقية. وان شاء الله غنشوفوا غنسمعوا على العقوبة ديالو اللي غادي يعاقبوه حتى هو، حيت ديك الحركة راه ناقصه وبزاف ناقصه في الرياضة. يعني الى ماركيتي ودرتي ديك الحركة يعني غير عفويا قدام الكاميرا ولا سميتو كتعاقب، اما بالك الا مشيتي لوجه واحد المدرب وديرها ليه، يعني يكون على يقين غتعاقب، وهذه غادي تسمعوا اخبارها من هنا للقدام. يلا الاخوان، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، سمحوا لنا طولنا عليكم، ولكن بغيت ندوز لكم maximum ديال les vidéos، وعندنا بزاف ديال les vidéos، كاين فيديو طويل ان شاء الله، كاين لقطات اخرى ندوز معكم فيديوهات اخرين جداد ان شاء الله. يلا من هنا نقول لكم السلام عليكم، تهلاو في رزقكم. اللي مازال ما دارش like commentaire بارطاجيو هادشي، واللي مازال ما دارش متابعه للصفحه ولا القناة يدير متابعه ويشجعنا الا كنا كنستحقوا. يلا السلام عليكم.